Bonjour à tous, aujourd'hui on se retrouve dans une nouvelle vidéo. في هذه la vidéo راح ندير لكم vlog تاع les premiers jours تاع ال premier jour تاع les vacances، ولهنا خليكم مع ال ASMR تاع ال skin care routine. ولهنا كي كملت رحت ديت mon petit déj، عندي contes و madeleines. بعد لهنا انا و ma cousine directement غير نضنا رحنا نديسينيو، حطيت كامل الدوزن تاع ال dessin هاليك هي. بعدا درنا une pause، جبتنا ma sœur des pancakes، وهذا ال dessin تاعي، ال dessin تاعها نسيت باش نصورو، donc درت هذا ال dessin لقيتو في Pinterest، وهذا ال résultat. بعدا خرجنا، وصل presque العشية ولات ظلمة، mais خرجنا ورحنا باش نديرو shopping وندورو. هذا مكان. ولهنا après ما درنا في magasin كامل، انا رحت جبت bubble tea عاملك فيه les tapioca. En plus كنا قبل في رمضان، في هذا ال magasin japonais يخدم عندهم un Thaïlandais، كنا حنشرو des sushis. Après قال لي، كانت un jour قبل ما رمضان حنا دينا صحاب تاعنا سوشي، بعد كان بقات لهم deux boîtes تاع سوشي و c'était رمضان، صافي واحد ما حيشري عليهم سوشي. بعد قال لي حندير لكم promotion هكا بواحد la voix، ودو زوج ب le prix تاع وحده، donc j'ai pris. ولا هنا كي كنا مولين الدار و c'était الغاشي وكنا كامل الناس خارجين، كي ولينا انا حبيت ندير اندومي، وكان عندي هذا تانيك، جاي شغل الورق تاع les algues، بزيت زيتون تاع des Japonais تانيك، شريتهم من عند واحد كوموندينا من عند un compte، وكان عندي déjà تانيك هذاك النودلز تاعهم الحار، بصح j'ai préféré ندير اندومي. ولا هنا زدت له soya sauce وهذا الفرماج تاع برجر و les épices تاعو، انا les épices ما نديرهمش كامل. وهذه c'était trop bon. وجبت التشوبستيكس وبقيت نتفرج في الفيلم تاع Maman j'ai raté l'avion، Home Alone، la deuxième partie اللي شفتها mille fois، هي و la première partie je l'ai vue mille fois، دايما نعاودهم. Et في la fin تاع هذه la vidéo ما تنساوش تابونيو وتلايكيو وتبارطاجيو la vidéo avec كامل vos amis، et ciao.